اهلا وسهلا البنات، مرحبا بكم في القناه ديالي. اليوم غادي نقدم لكم واحد الكراطان اللي صحي ولذيذ وزوين بزاف، نتمنى انه يعجبكم. اول حاجه البنات كنت بديت بها انني خديت واحد 2 حبات ديال الدنجه الكبار وغسلتهم وقطعتهم شرائح رقيقه، ما يكونوش رقيقين بزاف وما يكونوش غلاط باش ما ياخذوناش الوقت في الطياب، حيت انا دخلتهم للفران يتحمروا. دهنتهم غير بشويه ديال الزيت باش ما يشربوا لياش الزيت. تقدروا تقليوهم، ولكن من الافضل انكم تدخلوهم للفران باش ما كيشربوناش الزيت وكيجيو خفاف. للاسف ان الفيديو مشى ليا، ما كنت كنصورو ولقيت بانه ما تصورش. طريقه سهله، غتاخدي 2 دنجالات وتقطعيهم دوائر وغتدخليهم الفران وتشعلي ليهم حتى يتحمروا. غادي ندوزو باش نقادو الحشو ديالي. اول حاجه غادي ناخذ مقله نشعلو عليها ونزيدو شويه نتاع الزيت، غادي ندير فيها البصله، اللي واحد البصله كبيره ولا 2 مواسطين اللي راني ديجا هشيتهم رقاق ولا قربتهم رقيقين. غادي نطلق البوطه، وخديت الفلفله حمراء قطعتها بهذه الطريقه. اللي ما بغاش يدير الفلفله ما يديرهاش، ماشي بالضروره انك ديريها. كنخلطهم، غادي نخليهم حتى يتشحروا وطيب ليا داك الفلفله شويه تهبط هي والبصله. هبطت لي البصله، غادي نزيد الكفته، نحاول نفتها كفته على حسب القياس اللي عندكم. دابا البنات غادي نزيد التوابل ديالي، غنزيد الملحه على حسب الذوق والقياس اللي عندنا، شويه ديال الفلفل الاسود او الابزار، شويه. ما نساوش انا راه عندي الكفته مبزره، اللي ما عندوش الكفته فيها التبزيره يقدر يدير اكثر، يزيد التحميره او الفلفل الاحمر. شويه ديال الكمون، وغندير الثوم مجفف ولا بودره الثوم، نص معلقه كتجي فيه زوينه. اللي ما عندوش الثوم المجفف يقدر في الاول فاش يدير البصله والفلفله ولا البصله بوحدها يدير واحد 2 فصوصان تاع الثوم. غادي ندير صلصه الصوجه اولا صوص صويا واحد شويه، معلقه صغيره تقريبا. حتى هي تقدروا ديروها وتقدروا ما ديروهاش، اختياريه. غندير البنات شويه ديال الزعتره، هاد الزعتره، وغندير شويه ديال الحبق. اللي ما عندوش حتى هو ما يقدر يديرو يقدر ما يديروش، غندير غير شي شويه باش ننسم. هاد الاعشاب المنسمه تقدروا ديروها على حسب الذوق وعلى حسب المتوفر عندكم. نزيد شويه الحبق،
شفتوا خلط هاد المكونات. كنخلط البنات المكونات ونخلي الحشوه ديالي طيب. الكفته ديالي تزيد طيب شويه. غنزيد صلصه الطماطم. اللي ما عندوش صلصه الطماطم يقدر يدير غير طوماط كونسونطري اولا مطيشه ديال كونسونطري، ماشي مشكل. غنزيد واحد شويه وكتبقى حتى هي اختياريه. ما قلت لكم هذا الحشو تقدروا ديروا فيه اي حاجه موجوده عندكم في الدار. ما شفتوا انا راه غادي نزيد خيزو اللي قطعته بهذه الطريقه، ماشي حكيته بهذه الطريقه رقيقه. تقدروا تستغناو عليه، تقدروا تزيدوا مع اي خضره عندكم بحال الكورجيت اولا الخضره القرعه الخضراء، حتى هي كتجي زوينه في هذا الحشو. وحتى بالنسبه لوليداتكم اللي ما كياكلوش الخضره فاش ديروا لهم هذه الطريقه غادي تعجبهم وغادي ياكلوها. صافي غنخلط مزيان وغادي نخلي الكفته ديالي حتى طيب. ما طيبش بزاف، المهم يدخلها شويه طياب. وغادي نزيد خيزو هو الاخر. لكم البنات من بعد ما تشحرت ليا الكفته ديالي غادي نزيد خيزو اولا الجزر اللي بشرته قبل. اللي عنده كما قلت لكم البنات الكورجيت اولا الفلفله عفوا القرعه الخضراء حتى هي يزيدها في هذه المرحله. وتقدروا تستغناو على هاد الخضراء، يعني ديروا غير كفته بوحدها هي والبصله. صافي نخليها تزيد يهبط ليا داك البصل بشويه ونطفي. البنات غادي ندوز باش غادي ندير كريمه الجبن اولا صلصه الجبن اللي غنخلق بها هاد الكغطان ديالي. كما قلت لكم البنات تقدروا ديروا صلصه الجبن او تقدروا ديروا البيشاميل او تخليو زعما ما تزيدوش فيها اي صلصه، تكتفيو غير بالحشوه ديالنا والفرماج من الفوق. اول حاجه البنات غادي ناخذ بيضه وجوج معالق نتاع النشا اللي تكون ممسوحه، ما غاديش نديرو بزاف دقيق او النشا، ولكن من الاحسن انكم ديروا النشا. وغادي ناخذوا كاس ونص ديال الحليب، كاس ونص ديال الحليب. تقدروا البنات كما قلت لكم ديروا كاس المرب اولا نص كاس ديال الحليب مع معلقه ديال النشا، زعما ديروا نص كميه مع بيضه. نخلطوا هاد المكونات مزيان كما قلت لكم، نخلطوا هاد المكونات مزيان. غادي نديروا شويه د الملحه باش تجينا بنينه هاد لاصوص، وشويه ديال البصل او الفلفل الاسود، غير واحد شويه. هاد الكريمه كتجي بنينه بزاف والاساس ديالها هما الاجبان. صافي غنحرك. انا خديت فرماج احمر وخديت الموتزاريلا، وفي الاخر غادي نزيد جبن الساندويتش. تقدروا تكتفيو بشكل واحد، تقدروا تزيدوا حتى الفرماج مثلث على حسب اللي متوفر عندكم في الدار. دابا غندير واحد الكميه اللي صغيره كما قلت لكم، غادي نكتفي بكميه صغيره ديال الفرماج. في الاول درت شويه ديال الفرماج الاحمر، زدت شويه ديال الموتزاريلا، غادي نخلط وغادي نرد هاد الخليط فوق العافيه تكون شويه مهيله ومع التحراك باش ما حتى تعقد لينا هاد لاصوص. هي كطيب وانا كنحرك حتى تتعقد لينا، تقريبا كتجي بحال البيشاميل. كما شفتوا البنات هنا راني استفت اول حاجه البتنجان، غنزيد الحشوه ديالي
الحشوه ديالي مزيان. انا غنزيد شويه د الفرماج باش يجيني من الداخل معلك. الموتزاريلا شويه د الفرماج الاحمر، وغادي نزيد الطنجة اللي بقى ليا من الفوق. شفتوا هنايا البنات الكريمه ديالي ها هي بدات تتعقد، كما قلت لكم راه كطيب وانا كنحرك باش ما تلصق لياش. في هذا الاثناء غادي نزيد فرماج ديال الساندويتش. تقدروا نتوما تزيدوا اي فرماج عندكم. نزيد قطعه ديال فرماج ديال الساندويتش. هاد الكريمه البنات كتجي بنينه بزاف، داك المذاق ديال الفرماج ما قلت لكم راه لا باز ديالها هو الفرماج. الباز ديالها هو الفرماج. هي تغلقات لي صافي. غنبقى مستمره تزيدوا لي داك الفرماج. انا راني ناقصه البوطه كما شفتوا باش ما تلصقش. انا شفتوا البنات راها عقدات. دابا غنطفي عليها البوطه. البنات ها هي الكريمه ديالي من بعد ما وجدات طفيت عليها البوطه. غادي نزيدها من الفوق ديال هذا الخليط. كما قلت لكم غادي نزيدها من فوق الخليط ولا الصلصه ديالي ولا جبنه كريمه الجبن. غادي نفرغها بهذه الطريقه. دابا البنات من بعد ما فرغتها غادي ندير فرماج الجبن الموتزاريلا. كما قلت لكم راه تقدروا ديروا نوع واحد من الجبن، ماشي ضروري انكم ديروا الموتزاريلا وفرماج احمر، تقدروا تكتفيوا بنوع واحد. وغادي نزيد فرماج الاحمر، فرماج روج. دابا غندخلوها البنات للفرن اللي ديجا راني مسخناه. غادي نخليها طيب شويه من التحت ونشعل عليها من الفوق باش تكراتيني. البنات هذا هو الشكل النهائي ديال الكراتان ديالي ديال لوبيرجين والكفته اولا الدنجال والكفته بعد ما خرجته من الفران. كما شفتوا راه تكراتينا وجا ناشف. كما كتعرفوا انني درت الدنجال ديالي ما قليتوش، درته في الفران فكيجي صحي وكيجي ناشف. وكما شفتوا زدت معاه خيزو. كما قلت لكم
اللي ما كيبغيوش وليداتها ياكلوا لها الخضره تقدر دير لهم هذا الكراتان ودير فيه الكورجيت بطاطا خيزو اي حاجه عندك في الدار تقدري تزيديها. كنتمنى ان الكراتان ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم وتجربوه وتقولوا لي الراي ديالكم في لي كومونتير. وما تنساوش البنات تابوناو وديروا لي جيم على لي فيديو وشكرا على المتابعه.